سلام حبوباتي، صافي لونطون ما درتش فيديو. مي كنت عطيت بزاف معلومات على كامل ايفوليوشن اليا حتى العام. اليوم حبيت ندير فيديو سميتها عام اليا. وي دارت اون اني كوم بوكو اللي كانوا يتبعوني، على بالي بلي ولادهم بريسك كانوا الماماش ميم اج كيما اليا، وحبيت ندير فيديو كيما راكم تشوفوا. كاين با مال دو تروك. سميت هاد لا فيديو عام واش تبدل. عام واش تبدل عنا في البروغرام، واش تبدل عند البيبي تاعنا، واش لازم ندخلو لي زابيتود جدد بوغ البيبي تاعنا. لا بروميير دي شوز نبداوها كلي بدينا لا جورني الصباح. لو بيبرون مازال ما تبدلش، اللي ترضع طو ميو. الحليب تاع الصباح حتى العشيه كي نديرو 1 دومي لتر في ال 24 اور رانا ملاح. على اقسموهم كيما حبيتو. انا اليا مازالها تنوض. كيفاش نفهمكم؟ اليا مازالها تنوض في الليل تو، صافي عندها دي بيبرون في الليل. مي نبداو نهضروا على لا جورني تاعها. عندنا صباح بيان سور ان بيبرون تاع الحليب. البيبرون تاع الحليب تقدروا ديروا به معاه واش حبيتو. يعني انا جو شوازي توجور صباح juste le lait parce que تكون شربت في الليل قلت لكم راهي تفطن لي. j'utilise en général les farines juste باش نتقل لو لي. مي انا لا فارين صح كامل سي لو بلي، يعني وين يكون القمح وتكون ان تروك نوتر. en général je prends soit céréales fruits soit céréales biscuits. فوالا تقدروا بيان سور صباح لا قدرتو تقدروا باغ اكزومبل اللي تكون قاعده في الدار باسكو انا جو ترافاي تقدر تمد لها لا كويير. مي لو بيبرون لازم يكون كمان مينيموم 210. تقدر ديري في التوتا وتكمل لها البيبرون كيما حبيتي مدام. بيان سور لو لي راهو تبدل. نيميرو 3 نجوزو لو لي دو كرواسونس اللي هو دو اون اني ا 3 ans. مي كل وحده ومقدورها. انا جو باس لو لي 3 نقعد توجور. بيان سور نستعملوا الحليب كونديا ولا بور لي فلون اي تو، هذيك من بعد نهضروا عليها. هذا سي بوكو بلوس بور الصباح اي بور الليل. ومن بعد بيان سور عندنا لو غوتي تاع العشرة en général parce que en général تاخذ الحليب تاعها تو 6 heures 7 heures. le goûter تاع العشرة en général c'est 2 petits suisses. je donne 2 petits suisses. بيان سور راهي عام تقدروا تبداو لي ياغورت. انا على بالكم اللي يعرفوني على بالهم بلي نحب لي ياغورت اروماتيزي، جو دير ما نحبهمش بزاف، الوغ ندير فخوي افيك بتي سويس. مي كوميم بديت نبدا بلي كيما هادو. هادي بديت ندوقها اون جينيرال ما نحبش بزاف، مي بديت ندوقها هادو اباز جو دير كيما الفلون كراميل ولا ندير فلون ميزون. مازال ما بديتش فريز مي فاني شوكولا جي ايسيي بوغ ال. هادو انا نصح للصباح الكوتي اون جينيرال ان بتي سويس ولا سا. ما تحبوش بزاف تفتو بوكو بلوس مي جيساي. بيان سور من داك بسكويت تاع الدار، ما راهي توسكي بسكويت تاع الدار ولا ان كيك تاع الدار ولا خفاف ولا توسكي تاع الدار بوكو بلوس باسكو ديرو طول طون لي بريوش تاع الدار. هادو كامل تقدروا تمدو في اليد. اوسي ومن بعد الفطور. بوغ الفطور بيان سور باش نوريكم لي تيكستور اللي راني نمدهم لإليا. فوالا باش تعرفوا لي تيكستور. دوكا باغ كيما هذا الطعام اليوم الجمعه سي طعام كامل. انا بيك تشوفوه مارون سي طعام كامل. جو بريفير انا بوغ ولادي راني بديت نروح تو سكي كامل، يعني لي بات نشريهم كامل. لا فارين اون جينيرال نشريها كامل ندير بها ما تجيش بزاف فيها عفايس، تقدر ديري بها غير الكسره ولا الطعام راني ندير كامل. راني نحي لهم تو سكي فارين. الوغ فوالا هي فوالا كيفاش تاكل. نرمي لاصوص نطيب بيان سور. لازم تعرفوا كنطيب كيفاش نفهمكم. نطيب لاصوص نورمال ومن بعد موراها ندير ما نديرش لي زيبيس برك على فان نقسم. فوالا نحي لها تاعها مواتي سال و با ديبيس ونحي لها ديالها ابار لي زيبيس بيان سور اوتوريزي اكو تعرفوهم في لي باج تاعنا. فوالا نسقيه نورمال هامليك لي بتي مورسو. ومام الدجاج هاوليك باغ اكزومبل الدجاج نفتو مليح باش راكم تشوفوه. فوالا هاوليك ان مورسو نفتو
مليح مليح. هذا بوغ الفطور ولا بوغ العشاء. تقدروا العشيه ديروا غير لاصوص هذيك تاع الطعام ولا فولا ميكسي ولا تفتوا لها الخبز لداخل. اي فوالا لو غوتي توجور سي تو سكي فروي دوكا كرو بيان سور. اوسي ليتاج كيما حبيتو. اوسي فتوته تاع الباندمي فوالا فتوته تاع الباندمي. فوالا اي ابري يوغا العشاء كيما حبيتو. اي فوالا ميدام هنا اليوم قلت لكم واش تبدل في عام. دوك تلقاو الحلقه الثانيه لا سويت. بالك حندير لكم حلقه بوغ لي جوي اوسي. واش راني حابه نزيد بوغ اليا نفهمكم. هضرنا قلنا لي غوتي تخيروا انتر ليتاج اي فروي. هضرنا تقدروا ديروا هذا باندمي. تاني قلنا تو سكي ميزون vous favorisez les gâteaux secs. قلنا الخفاف اكسيتيرا المسمن كل حاجه تقدر ديرها في النهار. دو بان دو بور شرو لو بور فري نديرو دو بان دو بور تمصو ولا بان وزيت زيتون اكسيتيرا حتى يلحق العشاء اوسي. دوكا خلاص كبرت تفطروا تعشى بلا ميم شوز يا با سوسي. تقدروا ديروا اون سوب بور لو سوار يا با سوسي. دي بات بور لو سوار يا با سوسي كيما حبيتو. اي مون العشاء بيان سور انا toujours le lait avant de dormir. En bas, c'est à la demande. Sincèrement, je lui donne le soir, la nuit qui t'ftan. C'est à la demande parce que Anna Elia راح يتسنن. Voilà, chacun l'évolution تاعهم بعد نهضروا pour l'évolution. Voilà, mesdames, هادي pour moi. واش تبدل أنا pour moi. Je récapitule. Le lait, c'est numéro 3. Le goûter تاع العشرة. La texture ou l'aide pratiquement morceau et tout. Les fruits ou la laitage avec gâteau comme goûter. L'achat ou la très varié parce que pratiquement ou là où ياكلوا كلش. Et الحليب تاع الليل. واش تبدل aussi le développement تاع البيبي كيما إليا أنا راهي تمشي. et aussi elle demande à s'occuper. لازم تحب تخرب تحب توشي تحب الديكوفري تو نهار كامل وانا موراها. هاد لو باني تعرفوه وريتو ديجا اوبارافون هايل. نوريكم ابوبري واش حاجه المليحه بوغ ça c'est super bien. نقولك سي سوبل شغل سيليكون. ça c'est super bien parce que فيه les couleurs فيه les images voilà كيما هذا كروكودين فيه les chiffres ça évolue معاها. et دوكا تقدر elle peut faire monter voilà ولا تقدر تيريهم الداخل etc. tout ce qui est peluche هكذا اللي ما فيهم لا شعر لا والو et tout ça c'est bien. tout ce qui est تاني ça merci Lamia c'est un cadeau. Il est super يغني tout le bruit. ça toujours pour Snan. tout ce qui est هادو les bouquins qui évoluent voilà. On apprend les chansonnettes parce que la répétition مليحة باش نعلموهم une autre langue مليحة. باش نعلمو لهم les couleurs مليحة باش نقراو لهم et passer du temps avec eux مليحة. voilà تاني باش elle développe le côté touché voilà et côté développement du détail كما حنا نقولو. voilà هاد les bouquins ils sont bien bon دوك كل واحد ومقدورو. on peut faire des jouets vraiment simples تاع الدار et tout mais voilà c'est surtout هاد العفايس qui développe سنطفح l'équipe. هاد العفايس qui développe c'est surtout les cubes حاجه اللي تدخلها داخل حاجه toujours تفعلها دائما نحطها هذه اللي toujours يحبوا tout ce qui est bruit. كاين عفايس كيفاش قلت لكم تاني tout ce qui est peluche tout ce qui est bruit toujours et tout ce qui est touché لازم le toucher soit différent. tissu silicone هادو اللي يغنيو bien sûr. essayez de rester et de parler. Le but تاع le jeu دوكا فلاش تاعهم c'est le toucher c'est le développement تعرف بلي هادي تجي فوق هادي tout ça et c'est le parler. تسمى نقعد معاها crocodile bleu
le 3, regarde, touche-le. Tout ça, c'est bien pour parler avec le bébé, pour se développer ou باش يلتها ما يروحش لحاجات واحد اخرين مالغري يحبوه. لو تروك فافوري نقولكم الكوزينه والقدور كوم تو الموند مي سي بيان داني انا هاد لو مومون جينيرال كي تنوض الصباح ولا كي تنوض من لا سيست هاد السله تاعها نقدر نقول بي تلتها بها هذيك ان كار دور 20 minutes à l'aise. Voilà l'équipe ce qui a changé pour moi. الحمد لله إليا راهي تمشي سنان راهي 3 راهي في الرابعة برك باسكو يا يمشوا يا يسنوا فو با انسان يتقلق. اي فوالا هضرت بزاف 10 مينوت. ان شاء الله الفيديو تكون عجبتكم ونقولكم عام واش تبدل وديروا لنا لي كومونتير بور فو تاني واش تبدل. فوالا ليكيب اي ا بيانتو.